انحس لاعب في تاريخ كرة القدم اللاعب اللي قدامك ده. اللاعب ده اسمه داروين ماتشيس، وده كان ساعتها اول مرة يحترف في اوروبا، وانضم النادي اسمه غرناطة الاسباني، وكان ساعتها غرناطة بقاله 3 مواسم بيلعب في الدوري الدرجة الاولى في اسبانيا. واول ما اللاعب ده جالهم ما خدوش ولا بطولة في الموسم دول وهبطوا للدرجة الثانية، عشان اللاعب باتشيس قال لك انا ما العبش درجة ثانية، انا اروح اشوف نادي تاني. قام عمك باتشيس راح لعب لنادي بلد الوليد اللي لسه طالع من الدرجة الثانية للدرجة الاولى، وفي اول موسم ليه معاهم بلد الوليد برضه هبط للدرجة الثانية، عشان عمك باتشيس انت عارف ما بيحبش يلعب في الدرجة الثانية، انتقل لنادي قادش. وكان ساعتها قادش بقاله 4 سنين بيلعب في الدرجة الاولى مرتاح ومفيش اي حاجة. وطبعا زي ما انتم عارفين بعد انضمام ماتشيس نادي قادش هبط للدرجة الثانية بعد 4 مواسم في الدرجة الاولى. عمك ماتشيس خلص اعارته هناك، لقى بلد الوليد رجعت للدرجة الاولى، قام رجع من قادش لبلد الوليد. وعمك ماتشيس وهو في الفرقة بلد الوليد برضه خدت بعضها وقامت نازلة للدرجة الثانية بعد ما فنشت الدوري في المركز الاخير. يخرب بيت امك.